السلام عليكم حبايب قلب لوكا، عاملين ايه؟ يلا بقى بينا النهارده نعمل حاجه حلوه كده. رز بلبن. بصي، ولا هكلفك ولا هخليكي تجيبي كريم شانتيه ولا هخليكي تجيبي لبن بودره. معايا هتعرفي تكه بسيطه هتخلي طعم اللبن والرز في حته تانية. تابعيني وهتعرفي احلى رز بلبن. انا دلوقتي جبت كوبايه رز وهسيبها تتسلق وهوريكي الدرجه اللي هنوصل لها. بصي، شايفة بقى المرحلة اللي وصل لها؟ يوصل للمرحلة دي كده، شايفة؟ اهو. تحسي كده انه نزل نشا وانه بقى دايب، ما فيهوش حبيبات. ايه بقى السر يا لوكا اللي انت بتقولي عليه، اللي مش هنضطر نحط كريم شانتيه ولا نحط لبن بودرة ولا اي حاجة؟ بصي، هاتي اللبن زي ما هو من عند اللبان. لبن انت واثقة فيه قشطة حلوة وما تغليهوش. حطيه، بصي الرز زي ما قلتلك اهو، حطيه بقى على الرز مباشرة يغلوا مع بعض. اللبن هنا حوالي كيلو لبن على كوباية رز، او لتر لبن على كوباية رز. بعد ما اتسلقت وبعدين بتحطي بقى السكر على حسب بقى ما انتي تلاقيه. كل ده على البارد، انا مش مشغله النار. حطيت بس انا عندي تعزيز طعم معلقتين قشطه. انتي لو عندك واثقه في اللبن انه هيرمي قشطه كتير ما تحطيش قشطه. وهتحطي، بصي، واصلا ريحته طالعه زي العسل. ولما بقى يتحط على الرز ويغلي معاه هتحطي باكو واحد فانيليا، باكو واحد مع معلقتين نشا. يعني كيلو اللبن هياخد معلقتين نشا عشان ما يبقاش جامد قوي، يبقى زي بتاع بره. بس كده، هو ده السر. والله هتلاقي طعم كريمي ما دقتوش قبل كده، ولا بالكريم شانتيه ولا باللبن البودره. هنحطوه على بعض وهنغرفه مع بعض. حطينا هنا بقى الكمية كلها على بعض، اللي هي كوباية اللبن حطيت عليها، كوباية الرز حطيت عليها لتر اللبن، حطيت عليها معلقتين نشا. وحطيت اللبن زي ما هو بارد مش مغلي، يغلي مع الرز هياخد الطعم منه. حطيت معلقتين قشطة وظرف فانيليا بس، والسكر بقى حسب الرغبة، حسب ما انت عايزاه. هتقعدي بقى تقلبي لغاية ما هتوصلي للقوام اللي انت عايزاه، وهتغرفيه. هيغلي غلوتين هنطفي عليه وهنغرفه. وده بعد ما غرفت الاطباق، اللهم بارك. الكوبايه عملت لي حوالي 9 بولات. انتي بقى عندك ناس وضيوف حلوين جايين، طلعي لهم بقى من النيش ده بقى كده قطع حلوه واطباق حلوه وقدميها. عندك زي كده اطفال، حط لهم في حاجات حلوه ملونه. شوفي اللي عندك متاح ايه واغرفي فيه وحطيه. بس دول بولات حلوه، مقاسهم حلو، الطبق مش صغير. الكوبايه حطيت عليها لتر اللبن وعملت لي 9. ولا تلفي ولا تحتاري ولا تقفي بالطوابير عند فلان وعلان وتعملي وتجيبي. لا، هاتي في بيتك. ولا كريم شانتيه ولا لبن بودرة، وهتعملي احلى رز بلبن. ويلا قومي بقى بسرعة، والصيف جاي بقى ولسه جايبالك بحاجات حلوة. يلا انتظروني في احلى وصفات اقتصادية مع لوكا وأوشا.